الاجتماع خصص للتنسيق بين كافة القطاعات الحكومية المعنية وإرساء منظومة موحدة للعمل الجماعي المشترك، وأجرأت خارطة طريق مندمجة والتي أسسها التفعيل الأمثل للالتزامات وتحقيق التقائية المبادرات والتدخلات وانسجام برمجتها في تكامل للأدوار بين مختلف الأطراف المتدخلة لضمان نجاح المملكة في كسب رهان تنظيم كأس العالم لكرة القدم 2030 إلى جانب كل من إسبانيا والبرتغال. هذا الاجتماع اللي ضم كل الفرقاء المتدخلين في كل الجوانب المرتبطة بدفتر التحملات، وضعنا اليوم يعني وضعنا تقييم لكل ما تم العمل عليه وما سيتم إنجازه إن شاء الله في أسرع الأوقات، علما بأنه التقديم المشترك للملف المشترك سيكون قبل نهاية يوليوز، وإن شاء الله التصويت اللي غيكون قبل نهاية السنة في داخل الفيفا. مشاريع أعتقد بأنها في كل المجالات بتعليمات الملكية السامية انطلقت، والمغرب سيكون في الموعد. الاجتماع التنسيقي عرف تأكيد كافة المتدخلين على الانخراط التام لتكثيف الجهود القطاعية وتسخير مختلف المقدرات والإمكانيات وتقديم المبادرات الهادفة وفق رؤية شاملة بهدف تقديم عرض تنظيمي مبتكر يستجيب في كل مناحيه لطموح جلالة الملك محمد السادس نصره الله للمضي قدما من أجل تنظيم متميز لهذا الحدث العالمي. اليوم الحمد لله فتم وضع خارطة الطريق في هذا الإطار، لا بالنسبة للملاعب التي سيتم تأهيلها وإن شاء الله اللي غتكون جاهزة بالنسبة لكأس إفريقيا 2025، ولا بالنسبة للملعب الكبير بن سليمان اللي غيكون جاهز إن شاء الله بالنسبة لكأس العالم 2030. من جهة أخرى هنالك ما هو مرتبط كذلك بالتجهيزات التحتية الضرورية بالنسبة لطريق السيارة الجديدة ما بين الدار البيضاء والرباط، وبالنسبة كذلك للطرق التي سيتم تأهيلها وتوسيعها والتي سيتم كذلك استثمار فيها من كي أن يكون هنالك طرق مزدوجة من أجل ضمان الولوج السريع إلى الملاعب الرياضية والملاعب كرة القدم في هذا الإطار. وهنالك كذلك كل ما هو مرتبط كذلك بالموانئ التي سيتم تأهيلها من أجل استضافة المسافرين الذين سيأتون لتتبع كأس العالم. Et nous, en tant que département du tourisme, évidemment, l'enjeu نحن كوزارة للسياحة سنقوم بتوفير ظروف الإقامة وفق شروط الفيفا وذلك في أحسن الظروف. هذا الاجتماع كان مثمرا وسنعمل بشكل جماعي حتى نكون جاهزين عند تقديم ملف الترشيح في يوليوز. Déjà pour le dossier de candidature au mois de juillet. الاجتماع التنسيقي الموسع كان فرصة للتأكيد على التزام المملكة المغربية بالعمل في تكامل تام مع الهيئات المكلفة بهذا الملف في البلدان المضيفة لكأس العالم 2030، بما يجعل من هذه النسخة حدثا متميزا ومحطة فارقة في تنظيم الأحداث الرياضية تتعزز من خلالها الأبعاد الحضارية والثقافية والإنسانية التي تجمع البلدان الثلاثة.